Misuse. Misuse everybody lotion يعني. يا تقبشوني. اف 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 اف. حمادات حمادات فايقين بكير. انا الوحيد متأخر يعني، انا الوحيد متأخر. قول ريمي. هاي ريمي، كيفكم؟ حاسس هيك صار لي زمان ما طلعت عليكم طلع مرتبي. ليه ما عم تعبر التصميم تبعيتي؟ والله أنا آسف، بس تصاميمكم صايرة كثيرة، كيف بدي أقدر لحق أشوفهم كلهم؟ حمادات حمادات، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، صايرين نقائين. سريعا بدنا شي جديد. وجهة نظر، وجهة نظر جميلة جدا بصراحة. عم جهز لكم شغلات كثير للزوزة، للزوزة. أخيرا توقيت طبيعي. وجهة نظر، ما كتير، مو إعلان، بس جاي بالي الفانتا. أنا بشو مشلوش أساسا؟ تعالوا نتفق هلا، نتناقش ولنقدر نحزر أنا بشو مشلوش. أنا مشلوش فيكم، عم بحط لكم أغاني، عم بعمل لكم كليبات، حفلات، لذاذة. أنت كتير بتدخن. وجهة نظر. سؤال فني وظريف، كيف فتحت بكير؟ باشا نايم، ليكو وينه؟ ليكو باشا، المهم نايم وراي وداخلي، أنا واحد لحالي، وقلت شو بدي أعمل، شو بدي أعمل، شو بدي أعمل؟ حمادات. يعني ما قصدي إنه أنا بس بدي خلي بحاكيكم وهيك، لا بصراحة، بس ايه عم اشر. شوفوا هون. حياة البرونزاج، لا مو برونزاج، شو اسمه؟ tan. حياة ال tan صعبة، والمشاهير بالعموم يعني كلياتها. انت باسطنبول، انا ببيروت. مبدئيا، مبدئيا جدا يعني. إذا بدك تقوم قوم، ما حدا شايفك. عايش غير يشوفوك انت بتفيق من النوم، بس انا اشوفك. عم بفاتح live. باين راسك. مو بوجه التأشير، بلا شوي شويات بوجه الحرق يعني بوجه. الكل يقول خليه يغني. شو بدنا نغني؟ جميل. إيه، قال أنا اللي بقيت بالماضي عم عارك فيك عالفاضي، شوف العيون عميانين تذكر شو خطيت كرمالك كمان. هي العيون بشعل حرب لعيونها، هي اللي بكون أو ما بكون من دونها، هي القلوب حق الرب ما بخونها، هي العيون بشعل حرب لعيونها. يلا حوش.